هذا البرنامج حقيقي، مش كوميدي ومش ساخر، يرصد كل ما هو مغشوش وشمال. أنا عايزك تاخد بالك، تنتبه لما تقرأ، تنتبه لما تشوف، تنتبه لما تسمع. احنا في زمن الخبر والنت والألوهات والثورة والمعجزة والمستحيل اللي مات. قال الأوان يا شعب نقول وما نخافش، بنحبها بضمير، مش غش ولا إشعاع، مش ولا إشعاع. بلالين ومالية البلد وبتحجب الأخبار، هنفرقع البلالين ونصحصح النايمين، نحكي على السامعين إشاعات مطرداهم. مركبنا طلعت يا ناس هتلف بينا المراسي، واللي هيكتب هناخده ورا مصنع الكراسي، ورا مصنع الكراسي، ورا مصنع الكراسي. أهلا وسهلا أعزائي المشاهدين وعزيزاتي المشاهدات في حلقة جديدة من برنامجكم ورا مصنع الكراسي. حلقة النهاردة فيها نسبة رومانسية لا بأس بها وشوية صراحة زيادة عن اللزوم، بس يا ريت ما تتعودوش على كده. ورا مصنع الكراسي. من فترة كده انتشرت إشاعة لوز اللوز. قال إيه؟ طبيبة مصرية بتعالج الأمراض النفسية بالأحضان. أنا بصراحة اتفاجئت. عارفين الفجأة كده لما تيجي عليك؟ فرحت قوي في نفس الوقت، لأن كنت أول واحد هيجرب العلاج ده. المهم قلت أبحث وأشوف إيه حكاية الأحضان دي. الفجر، الاحتضان طريقة مصرية جديدة للعلاج النفسي. جريدة الفجر بقى أكدت لي الخبر. قلت أبحث تاني وأتأكد، أصل الموضوع مش سهل قبل ما أروح أطلب العلاج وأتمسك تحرش في السن ده. الوطن، طبيبة مصرية تبتكر طريقة جديدة لحل المشاكل النفسية عن طريق الأحضان. ما علينا، خلينا نتأكد أكتر عشان ما نروحش في 60 داهية. التحرير بقى تعمقت في التفاصيل وقالت إن السلام باليد لا قيمة له، يعني ندخل على الحضن على طول رشق كده. بس برضه قلت أتأكد أكتر يلا، لأن الموضوع فيه خراب بيوت، خراب، وأنتوا ما يرضوكوش إن أم العيال. يا سيدي حرام عليكم تخلعني عشان بدور على علاج نفسي. الموجز، طبيبة مصرية تبتكر علاجا نفسيا بالأحضان. 4 مصادر أهو، يعني الست دي دكتورة نفسية وبتعالج بالأحضان أهو، لكن للأسف فرحتي ما كملتش. اليوم السابع، رغم ان العلاج بالأحضان طلع إشاعة، 5 فوائد علمية للعناق. شايفين الإحباط؟ العلاج طلع إشاعة، ما أنا كنت كويس. أهو خبر الإشاعة ده عقدني نفسيا وبقيت محتاج علاج فعلا. علاج. الموضوع ببساطة إن الست دي متخصصة وواخدة دكتوراه في طاقة المكان. من 2 كتبت مقالة على صفحتها بتتكلم فقط عن فوائد الأحضان والتلاحم بين الأشخاص فيما يخص الطاقة الإيجابية. ومن فوائد الاحتضان دي يعني أنت بتتحضن، إنه بيزود الحب وبيريح الجسد ويخفف الألم. الحضن يخفف الإجهاد، الحضن يعزز الجهاز المناعي. بعد ده كله قلت أدخل على صفحتها وأتأكد بنفسي، يمكن تطلع حقيقة مش إشاعة لا قدر الله. فيسبوك، أنا كده بقيت دكتورة في الأحضان رسمي. للأسف يا جماعة اتصدمت، لأن لقيتها بتستنكر كل اللي اتقال عليها. المقالة الأصلية عن الأحضان، في مقالات عني مفبركة وإني دكتورة نفسية، دكتورة في طاقة المكان وعلاقة الطاقة دي بالحضارات القديمة. لا وكمان احذروا التقليد، إحباط ما بعده إحباط. أتعالج إزاي أنا بقى؟ لا عيب. و6 أحضان بقى، جلسة علاج طبيعي وعلاج بالحضن، والحضن هيبقى حضن ذكوري ولا حضن أنثوي. الأحضان بمعنى إيه يعني؟ واحد هتقابل واحدة حلوة تاخده بالحضن عشان تعالجه نفسيا؟ بداية الكلمة تحس إن هي نكتة. هتعالج بالأحضان إزاي؟ مش فاهم. لو في مثلا الموضوع ده حصل في مصر نجرب.
موافق طبعا. في الجلسه يعني واحده ولا مع ايه يعني؟ موضوع كده من تحس اللي هو ملعوب فيه. ده انا بعتبره من نفس بالنسبه لنا اسمها تخاريف. حقيقي والله على مجانين والله. افتكاسه جديده من افتكاسات الطب النفسي يعني. يجيبوا ربنا حلو. ايه؟ استاذ انت بتهرج كده والله. لا دكتور، لا ماشي، اوافق يا باشا. ده علاج يا باشا، ده طب يعني الحاجه بتاعت يعني طب. ورا مصنع الكراسي. هو في احسن من الصراحه؟ لا طبعا، لا طبعا. الصراحه يا جماعه احسن حاجه في الدنيا. اللي عندنا قلبت الدنيا. من فتره بسيطه انتشر على السوشيال ميديا تطبيق اسمه صراحه، طبعا كلنا عارفينه، يا من فيسبوك يا من الساده الزملاء الاعلاميين والصحفيين اللي مفيش واحد فيهم تقريبا ما اتكلمش عن الصراحه. الموضوع ببساطه يا جماعه انك تدخل بدون اسم، تكتب اي بلح للشخص اللي طلب من اصدقائه الدخول. مجرد شاب سعودي اسمه زين العابدين توفيق عمل التطبيق ده، والدنيا قامت في مصر ومش راضيه تقعد لغايه دلوقتي. تعالوا نشوف بقى الساده الزملاء تناولوا الموضوع ده ازاي. في الشروق بيقولوا ان الراجل لم يتوقع النجاح، وان 2,700,000 مصري استخدموه في شهر. كتير قوي. الصراحه كل دول بيخافوا يتكلموا في الوش. المصري اليوم بعد كام يوم كتبت ان 7,5 مليون مصري اشتركوا فيه حتى الان. ورونا الهمه يا رجاله، عايزكم توقعوا الموقع ده. العدد ده كفيل انه يزرع صحراء مصر كلها يا جدعان. في ايه بالظبط؟ فيتو. ودي بقى حكايتها حكايه في موضوع الصراحه ده. بتتكلم عن ان الموقع بيتسبب في 3 امراض نفسيه: فقدان الثقه والقلق النفسي والخوف من الجميع. وخبراء علم النفس بقى بيقولوا صراحه يعرض الشخص للاهانه. الموضوع ما وقفش عند المطالبه بغلق الموقع، لا بل وصل للانتربول الدولي. وبرضه في مداخله مسؤول امن سابق مع الاستاذ وائل الابراشي انه هيتقدم بلاغ ضد مؤسس الموقع. واضح كده ان زملائنا في فيتو قاعدين قدام الاستاذ وائل الابراشي 24 ساعه ومحدش بينام خالص. الوفد بقى قررت ترصد تاثير الموقع على الشعب المصري. 1 نفر واحد يرفض الذهاب لعمله بسبب موقع صراحه، ودي رساله للدول اللي فاكره نفسها متقدمه. احنا قلبين الدنيا عشان نفر عنده احباط ويرفض الذهاب لعمله. نيجي بقى لبعض المداخلات التلفزيونيه في البرامج والقنوات المصريه الزميله العزيزه. وزي ما قال المثل الشعبي الاصيل، اللي معاه قرش محيره يعمل مداخله مع مؤسس صراحه ويقرره. الاستاذ معتز الدمرداش اللي بيعجبني فيه انه متزن كده ومؤدب، وبجد ينفع مذيع في وزاره الخارجيه. اتعرض عليك انك تبيع الموقع من شركات كبرى؟ ليست من شركات كبرى. الشركات الكبرى عرضت تكفل بمصاريف للموقع، ولكن هناك عروض من جهات استثماريه لشراء الموقع. جهات استثماريه باعتبار ان هو عليه ترافيك كتير ما شاء الله يعني، فربما يعملوا شراكه من حيث التسويق والاعلان وما الى ذلك. قناه CBC بنفس الاسلوب الهادي اتكلمت مع مؤسس الموقع واستفسرت عن اشاعه تعرضه لتهديد، وبنفس الطريقه سالوه عن السبوبه. ما صحة أنك تعرضت لتهديد من قبل بعض الأطراف غير المعروفة بسبب هذا الموقع؟ لا، إشاعة لم أتعرض لأي تهديد. هل قام أي أحد ممن يمثلون الشركات الكبيرة في عالم التكنولوجيا بعرض لشراء هذا الموقع؟ وإذا لم يكن هذا تم، هل تنوي لبيعه في حال رواجه لمراحل أكبر؟ دي قناة تانية وزميل آخر عدى على الموضوع في السريع بس بلا سوعة. محتاجين شوية عقل كمان علشان نفهم ايه اللي بيخلي مئات الالاف من المصريين يشتركوا في تطبيق مجهول على فيسبوك اسمه صراحه علشان يدخلوا يشتموا في بعض ويبتزوا في بعض ويشوهوا صوره بعض، وكاننا عايشين عشان ننهش في لحم بعض. وحبيبنا الاستاذ وائل الابراشي المصدر الاساسي والرئيسي لموقع فيتو وجميع المواقع الاخرى. يعني بتظهر ايضا الاحقاد الدفينه، ويمكن انها تظهر انماط سلوكيه مدمره يعني. لا يعني انت بتشوفه ده نقد، بتشوفه نقد، ولا احيانا بيوصل لحاله التهديد واحيانا حاله
الوقاحة، وأحيانا أيضا إظهار القبح بداخل البشر يعني. فقرة كاملة 31 دقيقة من وقت الأستاذ وائل الإبراشي كانت مصدر لعشرات المواقع الصحفية والفيسبوكية. في الأول كنت استكترت والله، بس لما عرفت إن في ناس كتير أكلت عيش من ورا الموضوع ده قلت ربنا يسهل للجميع. طب لو الأخ بقى بتاع صراحة ده قرر إنه يظهر الأسماء اللي شتمت وهددت ورخمت واستظرفت، وضعنا هيبقى إيه مع بعض؟ أنا شخصيا لو منه آكل عيش من وراهم للصبح. دولار واحد على كل رسالة رخمة. هتدفع ولا أقول على اسمك؟ اشوف راي الناس فيه. ممكن يديك اسمها ايه دي نيجاتيف انرجي او يجرحك في حاجه وكده. طلع كلام حلو قوي. ما هو المعظم بيديك راي سلبي، وبعدين كله مثلا هيدخل في شخصيتك، هيدي حكم عليك في شخصيتك وهو ما عندوش خبره مثلا. انا ما كتبتش لحد، بس اللي كتبت لهم كلام كويس، اللي هو الناس اللي بحبها، بس ما دخلتش شتمت حد ولا عملت حاجه وحشه في حد. في شخصيات تانية بتاثر بكلام الناس، تمام؟ فممكن حد يقول له حاجه هو موجوده في شخصيته وموجوده، بس يوصلها له بطريقه سلبيه فيحصل معاه مشاكل، يعني زي ما حصل لحضرتك اديتك مثال بره في حالات انتحار. يعني التطبيق بيلزق. نصيحه لاي ست بيت، لو التطبيق لزق معاها تدهن الموبايل بشويه زيت وترش شويه دقيق على الراوتر وهو ما يلزقش على طول. ايه يا خالتي اللبت ده؟ في حاجه بقى ادهى كمان من كده واغرب من كده، انه حضرتك لو سجلت على التطبيق ده ما ينفعش تطلع منه، يعني اتستكس كده بيلزق. يا عم انا قلت لك يا ابني ما بتخلعش، بقول لك هي حاجه واحده تشربها وتمشي، مش اي حاجه تاني. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. تشرب شاي؟ بقول لك ايه، مبدئيا كده محفظتك اتسرقت، محفظتك ضاعت، احنا معناش فلوس، احنا بلاطه، معاك روجيتا والحوارات دي انسى. هو حضرتك شكلي باين عليه اني نصابه وحرامي للدرجه دي؟ بغض النظر عن التصنيف، لخص وقول انت عايز ايه. حضراتكم وانا مشترك في ابلكيشن الصراحه، وجات لي الرساله دي، يا وبدور على صاحبتها. ابلكيشن؟ شفت الثقافه وانت قاعد تقول لي ابلكيشن، طلعت ابلكيشن اهو جدا. وريني كده. انا مزنوقه في $500، عليك تروح تسيبها لي في كافيه مع اي اسره محترمه زينا كده. ايوه ويا ريت تمشي قبل ما اجي اخدها عشان منظري ما يبقاش وحش قدامك. ماشي يا عيني يا بنتي، تلاقيها عايزه تجيب الفلوس دي ميك اب ولا شوكولاته ولا اي حاجه. بغض النظر عن اللي حضرتك بتقوله ده، حضراتكم عندكم استعداد تشاركوني في الثواب ده؟ ده احنا اسره محترمه جدا. ده بقول لك على الكبيره، احنا مفيش حد في المكان ده، في الكافيه ده كله اصلا محترم غيرنا. والله. ايوه صح، ايوه زي ما بيقول والله، بس يعني نشاركك في الثواب ازاي يعني؟ مش فاهم. حضرتك ده ظرف فيه $500، هتجيلك بنت تاخده منك بس كده. والله يعني ربنا يزيدك يا ابني ويجعله في ميزان مدفوعاتك. الله يبارك لك يا شيخ. والله. الله يبارك لك. والله. مش هوصيكم. يلا سلام. سلام. التليفون بس بقى. التليفون ماشي، معلش انا فاكره مع الظرف. انا عايزك تطمن خالص. انت قاعد تغمز لي ليه من بدري؟ يا حاج ببساطه كده هنبدل $500 ب 500 جنيه مصري، والفرق نضربه في جبنه. يا سلام. ايوه. يعني انت حولت الدولار لعمله مصريه في ثانيه بمزاج الست الوالده؟ هنشتغل نصابين وحراميه على اخر الزمن ولا ايه؟ لا الا الحرام، بس الدولار مش حرام. بيقول لك ده مش حرام يا ابو منش. لا يا عم حرام. لا بيقول لك مش حرام. مش حرام. ولأن الدولار افضل ساقتنع. حبيبي يا ولد. ما تيجي نشترك يا بابا في ابلكيشن صراحه ده، ما دام وشه حلو علينا. لا يا عم، انا قعدت امبارح لحد الفجريه بتفرج على الاستاذ ابراشي وهو بيقول ان قلب سفاله ووقاحه وقله ادب. بصراحه الاستاذ الابراشي ده مبالغ حبتين. انا بقول نشترك في ابلكيشن صراحه ده ضروري. ماشي يا عم نشترك، بس نلتزم بادب الحوار وبلاش تهزيق. وماله نلتزم. بس. مساء الخير. مساء النور يا عسل. اتفضلي. ايه يا حاج، هو انت المتحدث الرسمي بتاع الاسره؟ ما تسيبنا نرد في مره. مساء الخير يا عسل. مساء النور. هو انت بقى بتاعت صراحه اموري، حضرتك عايز ايه؟ طبعا احنا الاسره المحترمه الوحيده اللي في الكافيه وانت عرفتينا صح؟ طبعا يا فندم واضح. والنبي عسل يا دي ومؤدبه ومربربه، ما تتجوزها يا دي يا منش ونبدل $500 يبقى كده خدنا $500. اسكت بقى تودينا في داهيه. يا ابني هناخد 500 جنيه المصري.
ما احنا حطيناهم جوه الظرف. طب يا فندم انا مش هعطلكوا كتير، في واحد جه هنا ساب لي ظرف، ممكن تدوني بعد اذنك؟ ايه انت تأمري يا عسل. الظرف اهو. بس اشربي الشاي في الاول. ربنا يخليك بقى يا عمو. تعال اشرب الشاي. ربنا يخليك، تسلم والله، شكرا. لو حابه يعني اي حد يسيب لك اي حاجه احنا موجودين. ميرسي خالص يا عمو، باي باي. خلي بالك من نفسك. وتعالوا زورونا. بقول لك ايه، احنا مش هنضيع وقتنا، انا هروح اقوم اغير العمله واجي لك عشان نعيش. بس بقول لك ايه، ابقى غيرهم يا ابني في اي بنك عشان مصلحه الوطن، ويعوض علينا ربنا احنا بقى في الفرق. اخص عليك يا ابو منشي، بقى انا ملحي في الاكل كتير يا راجل. لا يا وليه، وانا بدوق اكلك اساسا؟ لا انا اللي كاتب لك وبغسلي رجلك قبل ما تنامي. انا اللي اغسل رجلي، امال انت ايه يا حبيبي تقطعها قبل ما تنام؟ اخص عليك راجل. الا الواد منشي فين؟ اتاخر كل ده ليه؟ لحسن يكون راح على بنوك سويسرا. لا انا ابني مربيه على الاخلاق والفضيله، ما يعملش في ابوه وامه كده ابدا. ربنا يجيبه بالسلامه يا اخويا، وطز في الفلوس، ابني حبيبي يرجع لي بالسلامه. لا طز في ابنك والفلوس هي اللي تيجي. ايه ده؟ ده الواد منشي بيرن عليا. ابني حبيبي رد عليه. لا سيبه شويه. رد عليه يا راجل. حاضر. الو. نعم. مين؟ وحياة امك؟ فلوس ايه اللي مزوره؟ لا حضرتك النمره دي غلط. السلام عليكم. قول الصراحه يا ابو منشي في ايه؟ لا ده الواد منشي راح يغير الفلوس في البنك، طلعت مزوره. يا مسبتي. راحوا قفشوه، قال لهم ده ابويا، رحت قلت له لا النمره دي غلط. يا خرش عليك، وليه قلت له كده؟ ما هيبقى واحد في السجن وواحد يصرف عليكي. عين العقل يا اخويا، خد بقى طلعني من البتاع بتاع الصراحه ده. لا يا وليه، ده بيلزق. ورا مصنع الكراسي. فنانين كتير جدا بيفرقعوا في فيلم ولا اغنيه ولا مسلسل، هوب بتلاقيه ناطط على كرسي من الكراسي وبقى مذيع. طبعا بنستثنى الاستاذ بيومي فؤاد لانه خارج التصنيف، هو كده بيعمل كل حاجه زي الكابتن احمد فتحي كده في الكوره. وطبعا مش قصدي النجوم الكبار اللي بيندفع فيهم ملايين، دي ناس ليها جمهور وعشان كده بيستغلوهم. انا قصدي فنانين ما لحقوش يسيبوا بصمه كبيره ولا صغيره في الفن وهوب برضه يركبوا على الكراسي. ما انا اهو بقول على نفسي فنان وبشتغل مذيع، ورا مصنع الكراسي بس مذيع. والمصيبه بقى في الكوارث اللي بيعملوها الفنانين دول. ميار الببلاوي من الفنانات المعتزلات للفن، الجالسات على كرسي المذيع مؤخرا، غلب عليها جو التمثيل واللوكيشن والاكشن والكلاك، وهي بتحلل في موضوع سياسي قلب العالم كله. ميار اول واحده دخلت لفظ فاكس في قاموس العلوم السياسيه. وبكره تقولوا انا ست بسيطه كده وخبرتي السياسيه بسيطه، ان السفير دوت يعني الراجل اهو قدامكم. انا مش عارفه ازاي الناس تتقتل وما ينزلش منها دم، ازاي يبقى ما فيش اي اثر ويقع مره واحده كده، والراجل يقعد ويعمل المشهد بتاعه وكل حاجه مرتبه. احنا اهو قدامنا المشهد كامل، انا مش عارفه هو بيعمل ايه، هو بيمثل مشهد فاكس بصراحه. ومن الزميله ميار الببلاوي للزميل الفنان تامر عبد المنعم. تامر بقى يا جماعه حبيب قلبي تامر والله، معلش يعني. تامر من الفنانين، قصدي المذيعين اصحاب المواقف. اذا كنت انت جاي تشتغل مهني تلتزم بقواعد المهنيه، واخد بالك؟ لو كنت ايه يا فندم؟ لو كنت جاي تشتغل بطريقه مهنيه تلتزم في توجيه الاسئله. انا سيادتك انت مش هتعلمني اشتغل بطريقه مهنيه، انت مش انت مقياس المهنيه. انت راجل مضلل ومش انا لا اسمح لك ان انت تقول لي انا مضلل واقفل التليفون. انا برفض هذا الكلام. اقفل التليفون بقول لك. ايه اللي مضلل ومش مضلل؟ نسيب تامر ونخش على الكبيره بقى. رانيا محمود ياسين، باباها محمود ياسين، مامتها شهيره، جوزها محمد رياض، يعني عايشه في مجره فنيه كلها كواكب ونجوم، ومع ذلك فشلت تبقى فنانه. وده مش بشهادتي، بشهاده والدتها، رغم انها فنانه هايله. هي ممثله جباره، ما تاخديش جباره، مش ممثله كده عاديه، جباره. طب ليه ما اخدت فرصتها رانيا؟ رانيا برضو يعني عملت في نفسها حاجه ممكن تكون مش صح، ممكن يعني. وممكن تكون صح، اللي هي ايه؟ لما خلفت قعدت جنب ابنها 4 سنين. لكن كمذيعه اوعى وشك،
ابداع تخطى حدود لكل حاجه. تعال نشوف. بصراحة يعني أنا كنت الأول صعبان عليا شاب واتقتل، الحقيقة بقول يعني يغور بقى في داهية، بصراحة يعني غار في داهية، أنا بقول كده، وصلتونا إن بنقول غار في داهية. مش على فكرة إن هو يعني يتقال عليه غار في داهية، أنا ما كنتش أعني المعنى، يمكن التعبير عندنا في مصر مثلا على حد يقول لك يا عم غار بقى في داهية، يعني معنى إيه؟ كفاية بقى احنا زهقنا، يعني كفاية كلام على الموضوع ده بقى. اللي صعبان عليا في المولد الفني ده الاستاذ محمد رياض، كل ما تعمل برنامج جديد ولا تتزنق في ضيف تروح جايباه على التليفون. بشكرك فنان محمد رياض على هذه المداخله، واظن انا كلمتك رسمي قوي، ما تقدرش تنكر. شكرا. الو. ايوه. الو مين؟ ايوه. ايوه. الو مساء الخير. مساء النور. برج الثور حضرتك ولا ايه؟ برج الثور عرفته على طول. الفنان محمد رياض اهلا بيك. انا عشت عمري كله ما سمعتش عن فنان بيشتغل مذيع غير اتنين، الاستاذه نجوى ابراهيم والاستاذ سمير صبري، وبالمناسبه لسه شغالين ربنا يديهم الصحه يا رب. لكن في اخر 5 سنين ما اعرفش غير اتنين بس اللي فنانين ولسه ما اشتغلوش مذيعين، وعشان ما بقاش كداب 3. انت مش لوحدك بتشتغل ومعاك زملاء ومعاك جمهور قاعد بيبص لك منبهر بيك، ومعاك مصورين على 7 كاميرات. المفروض ما يحصلش، لان تحت اي ظروف اللي قاعدين على الترابيزه دول ممثلات فنانات مش مذيعات. يا بنت انت شغاله على المكان والكوافير بتوعك. انا لا ده انا بعمل لنفسي يا حبيبتي، محدش بيعتني منه حبيبتي. الكرفان ماله كرفان؟ ماله احلى من كرفان. انت جايبين لك اتوبيس. انا جايبين لي كرفان عشان على قدي. وانا مصنع الكراسي. الفقره اللي بتعجبني الهايلايتس بقى، والحاجات اللي بتعجب الجمهور وبتجيب الترند وتخلي الهاشتاج في السما وتفك المربوط وترجع الغاية من غير الشيخة خديجة المغربية خالص. موضوع الأسبوع ده يا جماعة الأخلاق الفنية. طول عمرنا بنفتخر بفنانين مصر، القوة الناعمة اللي عمرها ما تغلط في حد. فنانين مصر اليومين دول بيقطعوا ببعض على الهوا رسمي. احنا اصلا تامر حسني وحماقي هم اللي عندنا في مصر ولا ايه؟ احنا ما عندناش غيرهم. وعايزه اقول ان خلاص راحت عليه. انا عايز اقول انه الفنان عمرو دياب فنان كبير، انا بحبه جدا وبحترمه جدا، ومحدش بياخد مكانة حد يعني. ما تقولوش خالص يعني. لدرجه مش عارف، لدرجه ان ماليش صاحب غيره. وللاسف انا بندم ان عملت اغنيه ما شربتش من منها ليها، وبندم ان انا عملت لها اغاني اصلا، لان كان ردود الافعال مش راقيه. بس في النهايه اللي احنا شفناه من سلوكها وتغيير ترنحها على المسرح بيقول انها لم تكن تسيطر على نفسها بالشكل المحترم الكافي، كان واضح انها مش مركزه ومش عارفه هي بتقول ايه. بشويش بنت صغيره موهوبه، يعني ساعات كده البني ادم تاخده السلطنه ويقول كلمه ولا يقول حاجه، خلاص حصل خير يعني. احنا ليه بنذبح الناس بسكين؟ خلاص. هي على فكره قالت انا كنت بهزر، وهي فعلا كانت بتهزر وباين جدا انها بتهزر وبتضحك عادي جدا. مفيش حاجه اسمها عادي، مفيش حاجه اسمها عادي، مفيش حاجه بتيجي صدفه. يا واقفه معايا يا قصادي، حياتنا محتاجه لوقفه. مفيش اسبوع يعدي الا وتلاقي فلان اتخانق مع فلان، فلانه كتبت تويته، وفلانه عملت لها ريتويته وغزتها، فلانه نزلت بوست، فلانه عمل لها لايك، خلاص يبقى بيحبها. والموضوع تعدى السوشيال ميديا ودخل على الميديا، وبقت خلافات الفنانين ونقدهم لشغل بعض بقى على الهوا. يعني كنت بتسمكر عربيات، يعني دي حقيقه. هو ده حاجه تشرفني. وكان هو بيشتغل في الميكانيكا، علم بكر علمك يعني، كان بيشتغل كميكانيكي. وعد الله ميكانيكا وعربيات. انا مع الناس اللي قالت ان هو يعني كانوا التوفيق شويه والحقيقه كمان انا ما كانش عاجبني قوي الشخصيه اللي كان عاملها بتاعت الشخص اللي مش بلطجي، اللي هو وكيل النيابه اللي كان كذا. لما انت بتتكلم بالطريقه ديت من قبل اخو ميمون بتتكلم بالطريقه ديت، امال لما هتتحول لبلطجي هتبقى عامل ازاي؟ بس يا بابا. ونص طبعا الدور اتشال، هو الدور ما كانش كده، نص الدور اتشال عشان استاذ محمد حمدي. استاذ محمد حمدي ده اصلا يعني اول مره يخرج
فاهم اللي هو يعني كان مدير تصوير اساسا. خلافات ملهاش اي لازمه، ده فعلا نقطه سوداء في حياتي الفيلم ده. ايه اللي جرالك يا قوه يا نعمه؟ نضرب الخناقه من هنا وهوب شير ولايك وفضيحه، والحجه حاجات بتعجب الجمهور. مظلومه جمهور، وحقك ما يعجبكش العجب. اصبحت الاستاذه سما المصري هي حديث المهرجان، هي نجمه المهرجان. سما المصري اللي انا مش عارف اساسا هل تم دعوتها للمهرجان ولا لا. هو طلع قال ان انا تم طردي من المهرجان. يا حرام، هو موضوع البلاغ اللي عملته له حرقه شويه، واللي حرقه اكتر موضوع ان انا قلت الحقيقه للناس وان هو اللي بعت لي الدعوه بتاعه المهرجان. معلش بس انا اوعدك ان انا هشحططك في المحاكم عشان تاني مره ما تبقاش تقل ادبك عليا، واقول له يا تامر يا امين البس عشان خارجين. ولسه ياما بلاوي، بس انت عامل ناسي، هنجيبها لحد عندك ورا مصنع الكراسي. رانيا محمود ياسين، باباها محمود ياسين، ومامتها شهير، وجوزها محمد رياض، يعني عايشه في مجزره فنيه. ده انا قلتها حلو والله. والثوره والمعجزه والمستحيل اللي مات، ادي الاوان يا شعب. صورنا ماجد وانا شغال كده. ادي لعمك ماجد البتاع. نعمة صورني. ولا اشعاع ولا اشعاع، بلالين وماليه البلد، ويبان شمال ويبان شمال ويبان شمال. هنفرقع البلالين ونصحصح النايمين. حضراتكم عندكم استعداد تشاركوني في الثواب ده؟ ده احنا اسره محترمه جدا. بقول لك ايه، اقول لك الكبيره يا منشي، ايه؟ هو احنا متفقين ان انت تقوم؟ انا حسيت كده. لا حسيت بكده. وتاخدنا وياهم وعشان ده زمن الخبر. الهايلايتس بقى، الفقره اللي بتعجبني، من الاول اهو. طب من الاول والله. يا ناس هتلف بينا المراسي، مركبنا